بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برحب بيكم في محاضرة جديدة من محاضرات الأنالوج أي سي ديزاين. في المحاضرة دي إن شاء الله هنتكلم على واحد من التوبكس المهمة جدا جدا في السيركت ديزاين عموما، في الأنالوج أي سي ديزاين خصوصا، وهو الديفرنشال امبليفاير. الديفرنشال امبليفاير في الحقيقه هو احد الكي سيركتس والفاندمنتال سيركتس في السيركت ديزاين. هتشوفه في كل حاجه تقريبا، هتشوفه في الانالوج ديزاين، هتشوفه في الار اف ديزاين، هتشوفه حتى في الديجيتال ديزاين. جزء كبير جدا من السيركتس احنا بنستعملها بيزد على الديفرنشال امبليفاير زي ما هنشوف. طيب تعالوا كده نبص على الاوتلاين بتاعت الليكشر بتاعتنا. هنبدا زي ما احنا كده متعودين بمراجعه سريعه، ريكابنج على اهم الكي ريزلتس اللي فاتت. بعد كده هنبدا بقى نتكلم على ايه الفرق ما بين السنجل اندد اوبريشن والديفرنشال اوبريشن. وبعد كده هنبدا بقى ندخل على ديفرنشال امبليفاير واحده واحده. الاول هنتكلم على حاجه اسمها السودو ديفرنشال امبليفاير، وبعد كده بقى هنروح نتكلم على الديفرنشال امبليفاير الحقيقي او اللي احنا بنسميه الديفرنشال بير. لما نمسك كل واحد منهم في الحقيقه هنعمل له كذا نوع من انواع الاناليسيس. احنا متعودين قبل كده ان احنا بنعمل سمول سيجنال اناليسيس ولارج سيجنال اناليسيس. في الحقيقه مع الديفرنشال امبليفاير بقى هنعمل الموضوع ده مرتين. مره بنعمل حاجه اسمها كومن مود اناليسيس، ومره بنعمل حاجه اسمها ديفرنشال اناليسيس. وكل واحده منهم بترجع تتقسم الى ايه؟ بترجع تتقسم الى سمول سيجنال والى لارج والى لارج سيجنال زي ما هنشوف مع بعض ان شاء الله. طيب بعد ما نخلص السودو ديفرنشال امبليفاير وديفرنشال امبليفاير الحقيقي، نبدا نتكلم بقى على بعض الادفانسد توبكس. هنتكلم على تاثير الميس ماتش على الديفرنشال امبليفاير، سواء الميس ماتش ده كان في اللود او كان في الانبوت بير. وهنتكلم بقى ازاي ده بيأثر على واحده من السبيكس المهمه جدا بتاعه الديفرنشال امبليفاير اللي اسمها الكومن مود ريجكشن ريشيو، اللي هي زي ما هنعرف بقى من اهم في الحقيقه الايه، من اهم السبيكس بتاعه الديفرنشال امبليفاير. وبعد كده هنروح نتكلم بريفلي كده على الفريكوانسي ريسبونس بتاعه الديفرنشال امبليفاير. هنطبق تاني نفس الكلام اللي احنا خدناه في محاضره الفريكوانسي ريسبونس، بس على السيركت اللي احنا هناخدها بقى مع بعض في المحاضره دي، اللي هي السيركت بتاعه الديفرنشال امبليفاير. وزي ما قلنا برضو الديفرنشال امبليفاير دايما بقسم الاناليسيس لنوعين، نوع بنسميه الكومن مود اناليسيس ونوع بنسميه الديفرنشال اناليسيس. فتعالوا نبص على اول نقطه عندنا في المحاضره اللي هي الريكابنج اللي احنا متعودين بنعمله. تاني زي ما قلنا الفاندامنتالز دي اللي احنا بنعيدها كتير هي البيزك فاندامنتالز، انت ما تقدرش تستغنى عنها. انا عايزك تبقى الحاجات دي محفوره في ذهنك، مش محتاج تبذل اي مجهود عشان تستدعيها. لو الحاجات دي محفوره في ذهنك وسلسه جدا بالنسبه لك، هتلاقي زي ما قلنا بقى الاناليسيس بتاع السيركتس بعد كده هو كمان هيبقى سهل عليك، هتعمله من غير مجهود ومن غير تكلف. طيب احنا قلنا بالنسبه لنا احنا في الانالوج ديزاين طبيعي ان احنا بنشغل المصفر بتاعنا في السترونج انفيرجن، ومعناها ان انا بعمل هنا تشانل، بيكون عندي هنا تشانل انفيرتد، بدل ما كان عندي بي سبستريت حولتها بقت ان تشانل. وبعد كده عشان اشغله كفولتج كنترولد كارنت سورس بيحصل عندي البينش اوف اللي احنا كنا اتكلمنا عليه. عشان اصلا تتكون الشانل عندي لازم الفي جي اس يكون اكبر من في ثريشولد، ومعنى ان انا يكون عندي بينش اوف معناها ان الفولت بين الجيت والدرين اصغر من في ثريشولد، عشان كده مفيش الشانل عند الدرين. نفس الكونديشن ده اقدر اكتبه بدلاله الفي دي اس، ان الفي دي اس يكون اكبر من الفي اوفر درايف. ودي بقى رسمه الفولتجز على السيمبل بتاعه الان موس اهو، الفي جي اس اكبر من في ثريشولد، الفي دي اس اكبر من في اوفر درايف. زي ما قلنا التو فولتجز دول بيكونوا في اتجاه الايه، بيكونوا في اتجاه السهم، والسهم ده دايما بنرسمه طبعا عند السورس تيرمينال، دي كده الجيت والسورس والايه والدرين. الفولت التاني بقى اللي هو الفي جي دي انا عايزه عكس الكونديشن بتاع الفي جي اس، يعني الفي جي اس انا عايز الكونديشن يبقى اكبر من الفي جي دي، هيبقى عايز عكس الكونديشن، انا عايز الفي جي دي يكون اصغر من الفي ثريشولد. في البي موس نفس الكلام، بس زي ما احنا قلنا بقى انا بحب ارسم دايما الكرنت ان هو يمشي من فوق لتحت، ده الكونفنشن بتاعنا واحنا بنعمل دروبنج للسيركت دايجرامز. عشان كده بنرسم بقى السهم بتاع البي موس كده اهو، وبتلاقي ان كل حاجه اتعكست معاك في الحقيقه. السورس بقى هو اللي فوق، الدرين بقى هو اللي تحت، وادي الجيت بتاعتك. كل الاسهم اتعكست ليه؟ لان هي ماشيه زي ما قلنا مع السهم ده اهو، السهم ده كده ماشي مع السهم بتاع السورس، والسهم ده ماشي مع السهم بتاع السورس. خد الابسوليوت فاليوز وما تلخبطش نفسك في حكايه الايه الاشارات، ده هيسهل عليك دايما وانت بتعمل اناليسيس للبي موس سيركتس. طيب قلنا برضو حاجه مهمه، ان لو احنا فرضنا لونج تشانل موديل للموسفيت بيكون الايكويشن بتاعتنا هي السكوير لو الشهير. ليه سميناه سكوير لو؟ عشان عندي هنا كوادراتيك ديبندنس على الفي اوفر درايف اللي هو بيساوي الفي جي اس ماينس الفي ثريشولد، وعندي شانل لينث موديليشن افكت اللي هي بيكون عندي سمول ديبندنس على الفي دي اس. وان الموسفيت بتاعنا زي ما قلنا عباره عن فولتج كنترولد كارنت سورس، عندي فولتج على الجيت اللي هو الفي جي اس او الفي اوفر درايف، بتحكم في الكارنت اللي ماشي في الدرين اللي هو الاي درين. واخدنا حاجه اسمها بادي افكت بقى، ان لو السورس بتاعك مش واصل بالجراوند، عندك فولت ما بين السورس والبادي، فده هيخلي في الحقيقه الفي ثريشولد بتاعك يتغير، كل ما الفي اس بي يزيد كل ما الفي ثريشولد يزيد.
وخدنا مع بعض الاوبريتنج بقى ريجنز بتاعه المصفت. قلنا احنا متعودين زي ما قلنا ان احنا بنقول ان المصفت بتاعنا محتاج يكون اون عشان يشتغل، وان كان في الحقيقه في ريجن تانية بقى اللي هي بنسميها السب ثريشولد ريجن، وهنتكلم عليها ان شاء الله قدام في المحاضرات بتاعتنا بالتفصيل، وهنتكلم برضو على ايه الخواص بتاعتها. لو انا اون اللي بيحدد الاون ولا اوف هو الفي جي اس، ابدا ابص بعد كده على الفي دي اس. الفي دي اس هو اللي هيحدد بقى هل انا تريود ولا هل انا ساتيوريشن. لو انا تريود يبقى الفولتج الكرنت بتاعي لسه بيعتمد على الفي دي اس. لو انا ساتيوريشن يبقى الكرنت بتاعي بيعتمد على الفي جي اس فقط. الاعتماد على الفي دي اس ده اعتماد صغير نتيجه للايه، نتيجه للامبرفكشنز الموجوده اللي هي نون ايديال افكت، ان انا ما عنديش ايديال كرنت سورس، دايما بيكون الكرنت سورس بتاعي معاه باراليل ريزيستنس. وبعد كده خدنا مع بعض بقى السمول سيجنال موديل، سواء بقى اللو فريكونسي او الهاي فريكونسي. الهاي فريكونسي زي ما قلنا ده اللي بيكون فيه الكاباستورز. اهم بارامتر في الموسفيت او في الترانزستور ان جنرال هو الترانس كوندكتنس، ده اللي بيحكم العلاقه ما بين الدرين كارنت وما بين الفي جي اس. وقلنا مع بعض ان الجي ام ليها 3 ايكويشنز، وزي ما قلنا بقى لو عايز تعرف العلاقه ما بين بارامتر والتاني لازم تثبت البارامتر الثالث اللي عندك في المعادله. فهنا هتلاقي ان انت بتزيد مع الفي اوفر درايف، وهنا بتقل مع الفي اوفر درايف، حسب بقى انت بتثبت مين، هل بتثبت الدبليو اوفر ال ولا بتثبت الاي 3. والبادي ترانس كوندكتنس اللي هي نتيجه للبادي افكت بتكون فراكشن من المين ترانس كوندكتنس. والاوتبوت ريزيستنس بقى الار نود دي نتيجه للايه الافكت بتاعت الشانل لينث موديوليشن، بتساوي الايرلي فولتج على الدرين كارنت، والايرلي فولتج ده اللي هو مقلوب الشانل لينث موديوليشن فاكتور او شانل لينث موديوليشن كوفيشنت. قلنا بقى ان الايرلي فولتج ده مش بيكون ثابت، ده بيعتمد على الشانل لينث. كل ما الشانل لينث بيزيد كل ما الايرلي فولتج بيزيد، وبالتالي ار نود بتزيد. وبرضه بيعتمد على الفي دي اس. كل ما هدرايف الترانزستور ديبر انتو ساتوريشن كل ما الايرلي فولتج بتاعك هيزيد وكل ما الار نود هتزيد. ده برضه بيبان لنا من الكاركترستكس بتاعت الترانزستور لو بصينا عليها. لو دي هي الفي دي اس كده بالشكل ده، وده كده هو الاي درين، احنا عارفين الكاركترستكس بيكون ليها الشكل ده تقريبا. طبعا السلوب بتاعنا كده اهو هو ايه، هو 1 على الار نود. ففي الريجن بتاعت التريود السلوب بتاعي كبير، فبالتالي بتكون ار نود صغيره جدا، فبالتالي ما ينفعش ان انا اشغل المصفوف بتاعي كامبليفاير في الريجن دي. في الريجن بقى بتاعت الساتوريشن بيكون السلوب بتاعي صغير، فبالتالي بتكون ار نود كبيره. سلوب صغير، ده كده السلوب اهو، ده كده هو السلوب بتاعك، فبالتالي ار نود بتاعتك بتكون كبيره. كل ما هدرايف الترانزستور ديبر انتو ساتوريشن، يعني كل لما هزود الفي دي اس بتاعتي كل ما هلاقي السلوب بيكبر. فلو قلت ان ده مثلا اس 1 وده كده سلوب بيصغر، او ده اس 2 هيبقى اس 1 اكبر من ايه، هيبقى اس 1 اكبر من اس 2. وده معناه ايه، معناه ان ار نود 2 اكبر من ار نود 1. ده اللي احنا بنقوله بقى ان انا كل ما بزود الايه الفي دي اس بتاعتي كل ما الايرلي فولتج بتاعك بيزيد، فبالتالي كل ما ار نود بتزيد. واحنا عارفين طبعا الايرلي فولتج ده هو ايه، فولتج خيالي كده. لو انا مديت الستوب ده بتاعي كده اهو وقطعت بيه الاكس اكسس، هيكون هو ده قيمه الايه، هيكون هو ده قيمه الايرلي فولتج. بالنسبه بقى للكاباسيتورز، قلنا ان وجود الشانل بيخلي كاباسيتنس ما بين الجيت والبادي صغيره جدا. بتبقى السي جي اس هي اكبر كاباسيتنس لان الشانل بتكون موجوده ناحيه السورس وبتكون بينشد اوف ناحيه الدرين. السي جي دي بتكون ميلي نتيجه للاوفرلاب اللي موجود نتيجه للفابريكيشن. نفس السبب برضو بيخلي السي سورس بادي اكبر من السي درين بادي، دي بنسميها الجنكشن كاباسيتنس نتيجه للسورس والدرين ايه، السورس والدرين جنكشنز. ما عنديش كاباسيتنس ما بين السورس والدرين، مفيش هنا كاباسيتنس، مفيش حاجه بتوصل ما بين السورس والدرين، الا بقى لو انا وصلت السورس بالبادي بتاعي عشان الغي البادي افكت. فلو انا وصلت السورس بالبادي بالشكل ده هيبقى ما بين السورس والبادي هيبقى عندي ايه، هيبقى عندي في الحقيقه السي درين بالك. وخدنا بقى الشورت كاتس اللي بتساعدنا ان احنا نعمل اناليسيس باي انسبكشن او باي انتويشن بمجرد النظر. الجيت بتاعتك ليها انفينيت امبيدنس ات لو فريكوينسيز. عند الهاي فريكوينسيز بقى لازم تاخد في اعتبارك الكاباستورز اللي هي هتبقى السي جي اس والسي جي دي هيمشي فيهم كارنت. في الحقيقه لازم تاخد الكارنت ده في اعتبارك وانت بتعمل السيركت اناليسيس. وقلنا ان السورس بتاعنا بقى بيكون لو امبيدنس نود في الاوردر بتاع ال1 اوفر الجي ام، والدرين بيكون هاي امبيدنس نود في الاوردر بتاع الار نود. وده الديبندنس بقى لو عندي هنا سورس ريزيستنس، وده الديبندنس لو عندي درين ريزيستنس. طبعا قلنا لو الايه، لو ار دي في الحقيقه عباره عن ايديال كارنت سورس فور اكزامبل، هتبقى ار دي بانفينيتي وهيديك طبعا هنا ده انفينيتي، مش هتبقى لو امبيدنس نود اني مور. ده لو الار دي اكبر بكتير من الايه، اكبر بكتير من الار نود. وبدأنا بقى نستعمل الشورت كاتس دي عشان نعمل اناليسيس للبيزك امبليفاير سيركتس. فالبيزك امبليفاير سيركتس بقى زي ما خدنا مع بعض هم الكومن سورس والكومن جيت والكومن درين. كل واحد ليه ابلكيشن معين. كومن سورس بيكبر فولت وكارنت، كومن جيت بيأكت از كارنت بافر بيكبر الفولت بس، وكومن درين بيأكت از فولتج بافر بيكبر الكارنت بس.
طيب دلوقتي خدنا بقى مع بعض برضو لكل ستيج منهم الار ان والار اوت والجي ام، وممكن نستعمل زي ما قلنا بقى التيبل ده كده كشيت يساعدنا ان احنا نعمل اناليسيس لاي سيركت بسهوله، عن طريق ان احنا نقسم اي سيركت لمجموعه من البيزك لمجموعه من البيزك امبليفايرز. وطبعا كل واحد زي ما قلنا برضو ليه بروبرتي مميزه. فانا عندي هنا في الكومن جيت انا داخل على السورس تيرمينال، فبالتالي بيكون عندي الار ان بتاعتي بتكون لو في الحقيقه. العكس بقى بيكون موجود في كوماند درين. الكوماند درين انا باخد الاوتبوت بتاعي من السورس تيرمينال، ففي الحاله دي هتكون ار اوت هي اللي هتبقى لو. وده اللي بيخلي بقى الكوماند درين يوسفول از ا فولتج بافر، ان هو بيديك لارج انبوت امبيدنس وسمول اوتبوت امبيدنس. وقلنا ان السورس ريزيستنس هنا بتعمل لك عمليه ديجنريشن، بتقللك في الترانس كوندكتنس بس بتزود لك في اللينياريتي. بعد ما خلصنا بقى المراجعه دي، تعالوا نتكلم على اول موضوع عندنا في المحاضره. عايزين نعرف الفرق ما بين السنجل اندد اوبريشن والديفرنشال اوبريشن. الاول قبل ما نتكلم بقى في الموضوع ده، هل الديفرنشال امبليفاير ده حاجه احنا اتعاملنا معاها قبل كده؟ هل ده حاجه احنا عارفينها؟ في الحقيقه كل واحد فيكم اكيد خد كورس بتاع بيزك سيركت اناليسيس او بيزك الكترونيك سيركتس، وفي الكورس ده بتاخد احد اهم الانالوج بيلدينج بلوكس اللي هو الاوب ام، وبتبدا تعمل ابلكيشنز كتيره من الاوب ام. اكيد عملت حاجه زي الانفرتنج امبليفاير، نون انفرتنج امبليفاير، انتجريتور، ديفرنشيتور. كل الحاجات دي عباره عن اوب ام ابلكيشنز. الاوب ام ده كان عباره عن ايه؟ كان عباره عن امبليفاير بياخد انبوت عباره عن الفرق ما بين تو سيجنالز. كنت بتقول ان الانبوت بتاع الاوب ام هو الفي انبوت ديفرنشال. الفي انبوت ديفرنشال ده عباره عن الفي ان بتاع البلس تيرمينال ماينس الفي ان بتاع الماينس تيرمينال. ولو انت فاكر بقى كنت بتقول ان الايديال اوب امب بيكون ليه جين بانفينيتي، فبالتالي بيكون الفرق ده صغير جدا بيتند تو زيرو. كنا بنقول في انبوت ديفرنشال ده بيتند تو زيرو. عشان كده وانت بتعمل اناليسيس لاوب امب سيركتس طبعا في نيجاتيف فيدباك، كنت بتفترض دايما ان التو نودز دول ليهم نفس الفولتج. المهم خلاص الكلام بس اللي انا عايز افكركم بيه ان الاوب امب بياخد عباره عن امبليفاير بياخد ديفرنشال انبوت، وهو ده ديفرنشال امبليفاير احنا هنتكلم عليه في الحقيقه. هو امبليفاير بس مش بياخد الانبوت بقى سلكه واحده، لا بياخد الانبوت بتاعه فرق الفولت ما بين سلكتين. اهو ده كده مثال بسيط خالص لديفرنشال امبليفاير هناخده مع بعض ان شاء الله بالتفصيل. الديفرنشال امبليفاير ده بياخد اهو الفولت فرق الجهد ما بين سلكتين، ما بين في ان بلس وفي ان ماينس، وبيطلع لك هنا فولت في اوت. فاقدر اقول في الحقيقه ان السيركت اللي انت شايفها دي في الحقيقه هي امبلمنتيشن للاوب امب. ده كده امبلمنتيشن بسيط جدا للاوب امب عن طريق 5 ترانزستورز. هناخده في محاضره ان شاء الله كامله بعد محاضره الديفرنشال امبليفاير، وده بنسميه ال 5 ترانزستور او تي اي، وهنفهم الكلمه دي معناها ايه مع بعض ان شاء الله. المهم زي ما قلت لكم بقى في اول المحاضره ان الديفرنشال امبليفاير ده هو فاندامنتال بلوك مهم جدا جدا في ابلكيشنز كتيره قوي، مش مجرد بس في الاوب امز، لا ده في انالوج سيركتس ثانيه كتير، في ار اف سيركتس كتير، حتى في الديجيتال سيركتس مهم برضو انك تكون فاهم الديفرنشال امبليفاير. عشان كده يبقى عندك ديب اندرستاندنج للكلام اللي احنا هنقوله بقى في المحاضره دي. ده حاجه اسينشال ليك كسيركت ديزاينر، بغض النظر بقى انت هتتخصص في انهي نوع من انواع السيركتس. وكمثال بقى زي ما قلنا بقى هنطبق عليه في الكورس بتاعنا، في الكورس بتاع الانالوج اي سي ديزاين بيكون معظم التركيز بتاعنا على الاوب امب ديزاين او الاو تي اي ديزاين او الامبليفاير ديزاين ان جنرال. فالاوب امب ما هو الا ايه؟ ما هو الا هاي جين ديفرنشال امبليفاير. هو عباره عن ديفرنشال امبليفاير الجين بتاعه كبير قوي، هو ده الاوب امب ببساطه. واحد منكم هيقول لي بقى بس ازاي بتقول ان هو هاي جين وانا شايف قدامي كده امبليفاير عادي خالص؟ الامبليفاير ده مش هيديني هاي جين اللي انا بتكلم عليه في الاوب امب. بقول لك معاك حق فعلا. لو انا عايز ازود الجين بقى محضر ان انا استعمل احد تو تكنيكس خدناهم مع بعض بقى قبل كده. ايه التكنيكس اللي انا ممكن اعملها عشان ازود الجين؟ يا اما تعمل كاسكودز، يعني تحط كومن سورس ورا كومن جيت زي ما خدنا مع بعض قبل كده، يا اما تعمل كاسكيد اوف امبليفايرز، تحط كومن سورس ورا كومن سورس فور اكزامبل، او اللي احنا بنسميه انك تعمل بقى ان جنرال مالتي ستيج امبليفيكيشن. فهذه الطرق اللي احنا ممكن نستعملها عشان نزود الجين، لكن في الاخر هيفضل ان الاوب امب ما هو الا ايه؟ ما هو الا هاي جين ديفرنشال امبليفاير. تعالوا دلوقتي بقى نشوف ايه الفرق ما بين السنجل اندد اوبريشن والديفرنشال اوبريشن. يعني ايه سنجل اندد ويعني ايه ديفرنشال؟ سنجل اندد معناها ان انا بقيس الفولتج بتاعي with respect to a fixed potential اللي هو بيكون غالبا الجراوند. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا اصلا لما نيجي نتكلم على فولتج مفيش حاجه اصلا اسمها فولتج عند نقطه يا جماعه. الفولتج معناه فولتج ديفرنس، معناه فرق جهد ما بين نقطتين. مفيش حاجه اسمها ان انا اقول لك عندي بوتنشال عند نقطه واحده. انا دايما بتكلم على بوتنشال ديفرنس، والكلام ده انتوا عارفينه كويس بقى من ايام ما خدتوا من ايام ما خدتوا البوتنشال والفولتج في الفيزيكس.
طب ازاي انا باجي بقى في السيركتس بتاعتي واقول لك ان الفولت عند النقطه دي فور اكزامبل بيساوي القيمه الفلانيه، بيساوي 5 فولت او 6 فولت او 10 فولت او اي حاجه. معنى انا اقول لك ان الفولت عند النقطه دي بيساوي كذا، معناها فرق الفولت ما بين النقطه دي وما بين ريفرنس انا وانت اتفقنا عليه. طب ايه الريفرنس اللي انا وانت اتفقنا عليه؟ في الغالب بيكون الريفرنس ده هو الايه، هو الجراوند. الجراوند دي ما هي الا سلكه عاديه خالص، يعني دي ما هياش حاجه غريبه ولا سلكه مخصوص، لا دي عباره عن سلكه عاديه خالص، بس انا اخترت ان هي تكون الريفرنس عشان لما اقول انا عايز فولت عند نقطه معينه او اديك قيمه فولت عند نقطه معينه تعرف ان انا اقصد فرق الفولت ما بين النقطه دي وما بين الجراوند. فهو ده ببساطه معنى السنجل اندد ايه، معنى السنجل اندد اوبريشن. فاقدر اقول مثلا في المثال بتاعي ده كده ان انا عندي سيجنال اهي سنجل اندد. السنجل اندد دي عباره عن فور اكزامبل ساينوسويدال سيجنال مرفوعه على دي سي. انا مسمي هنا الدي سي ده كومن مود، وهقول لك دلوقتي ده ليه سميته كومن مود. سي ام دي اختصار كومن مود. وعندي هنا ساينوسويدال، يعني لو جيت ارسم السيجنال بتاعتي هرسمها ازاي زي ما احنا شايفين كده في الرسمه اللي قدامنا. عندي دي سي ليفل اهو، ده كده الفي كومن مود. بعد كده عندي ساينوسويدال الامبليتيود بتاعها بيساوي في نود زي ما احنا شايفين، فبالتالي هيبقى البيك تو بيك بتاعك بيساوي 2 في نود اهو، ده كده هو البيك تو بيك سيجنال سوينج بيساوي 2 في نود. كل ده انا بتكلم على ايه؟ كل ده بتكلم على سنجل اندد سيجنال. طب تعالوا بقى نروح نتكلم على الديفرنشال سيجنال. لما اجي اقول لك ديفرنشال سيجنال معناها ان انا عايز فرق الجهد ما بين تو نودز، والتو نودز دول في الحقيقه بيبقى عليهم سيجنالز ايكوال in magnitude بس opposite in ايه، بس opposite in phase. يعني ايه بقى؟ يعني انا مش عايز اخد فرق الجهد ما بين سلكة والجراوند. يعني لما اجي اجيب الايه مثلا الفولتميتر اللي انا هقيس بيه دلوقتي فور اكزامبل، انا كنت بعمل ايه في العادي؟ بجيب السلكة السوداء احطها على الجراوند، واجيب السلكة الحمراء واحطها على السيجنال اللي انا عايز اقيسها واقيس الفولت. ده كده انا بقيس سنجل اندد ايه، بقيس سنجل اندد سيجنال. لا دلوقتي بقى انا هجيب الايه، هجيب الجهاز بتاعي اللي انا هقيس بيه كده اهو، وهحط الايه، وهحط التو تيرمينالز بتوعي على تو نودز. تو نودز دول عليهم اكتيف سيجنالز. يعني الجراوند انا بعتبر ان هي زي ما قلت هي الريفرنس بتاعي ما بيتغيرش بزيرو فولتج، ده هو ده الزيرو فولتج بتاعي. لا انا دلوقتي هعبر عن السيجنال بتاعتي ان هي فرق الفولتج ما بين تو نودز. التو نودز دول عليهم اكتيف سيجنالز. طب ايه مواصفات الاكتيف سيجنالز دول؟ زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الايه، عكس بعض في الفيز. طب تعالوا نبص على المثال اللي عندنا هنا اهو. انا عندي السيجنالز بتاعتي اللي هي بقى الديفرنشال اللي هي الفي اوتبوت ديفرنشال اهي. الفي اوتبوت ديفرنشال هتساوي فرق الجهد ما بين في اوت اكس وفي اوت واي اهو، في اكس وادي كده ايه، وادي كده في واي. طب في اكس وفي واي هما الاثنين ليهم نفس الكومن مود، ليهم نفس الدي سي ليفل، عشان كده في الحقيقه بقى سميته كومن مود. ليه سميته كومن؟ لان هو مشترك ما بين التو سيجنالز اللي انا باخد الديفرنشال فولتج ما بينهم، عشان كده سميته في كومن مود. واوعى تتلخبط بقى من حكايه ان هل في كومن مود لازم يكون دي سي فولتج زي ما هنتكلم بقى قدام. لا في الحقيقه هو مش لازم يكون دي سي فولتج. يعني في الكيس بتاعتنا دي الكومن مود هو الدي سي فولتج اللي احنا شايفينه ده كده اهو. هل ده شرط؟ لا في الحقيقه مش شرط. معنى كلمه كومن مود معناها سيجنال داخله على الناحيتين زي بعض، سيجنال موجوده على الناحيه الشمال وعلى الناحيه اليمين زي بعض. فالسيجنال اللي موجوده على الناحيه الشمال وعلى الناحيه اليمين زي بعض في الكيس بتاعتي دي هي الفي كومن مود دي كده اهو اهو. ده كده الاولاني ده الفي اكس، وده كده هو الايه، وده كده هو الفي واي. طب عندي جزء تاني بقى من السيجنال. الجزء التاني من السيجنال ده بقى زي بعض في الماجنتيود، هو الامبليتيود ده في نود والامبليتيود ده في نود، بس عكس بعض في الفيز اهو، ده كده بالبوزيتيف وده كده بالايه، وده كده بالنيجاتيف. فلو انا جيت ارسمهم هلاقي السيجنال اللي هي الفي اكس اللي هي مرسومه بالاسود كده اهو، والسيجنال اللي هي الفي واي اللي هي مرسومه بالاحمر، الاثنين زي بعض في الامبليتيود بس عكس بعض في الايه، عكس بعض في الفيز. دي كده بنسميها ديفرنشال سيجنال، بنسميها ديفرنشال سيجنال. برضو واحد هيسالني هل لازم تكون الديفرنشال سيجنال دي اي سي سيجنال، يعني لازم تكون حاجه بتتغير مع التايم زي ما في الشكل عندنا كده؟ لا مش لازم في الحقيقه. امال ايه الديفرنشال سيجنال؟ ببساطه هي اي سيجنال موجوده في الناحيتين زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الايه، بس عكس بعض في الاشاره، كده تبقى ديفرنشال بغض النظر بقى هي دي سي او هي بتفاري مع التايم او اي حاجه من الحاجات دي. طب تعالوا نبص على السيجنال بقى اللي احنا ايه، اللي احنا حسبناها دي كده اللي هي الفي اوتبوت ديفرنشال. هتلاقي ايه؟ هتلاقي ان انا لما اطرح الفي اكس ماينس الفي واي الجزء الكومن مود هيتكنسل. في الحقيقه الجزء الكومن مود هيتكنسل ليه؟ ان هو موجود على الفي اكس وعلى الفي واي زي بعض بالظبط. طب والجزء الديفرنشال هيحصل له ايه؟ السالب مع السالب هيديك موجب، فبالتالي هلاقي ان الجزء الديفرنشال اتضرب في 2. فاكن انا عندي ساينوسويدال سيجنال بس ليها ضعف الايه، بس ليها ضعف الامبليتيود. في الحقيقه دي كده اول ميزه
للديفرنشال اوبريشن، ان الديفرنشال اوبريشن بيديك افكتفلي ضعف الامبليتيود. فبالتالي انا كان عندي في السنجل اندد اوبريشن كان البيك تو بيك سوينج بتاعي ب 2 في نود، لكن في الكيس بتاعه الديفرنشال سيجنال اللي هي الكيس دي كده هيبقى البيك تو بيك سوينج بتاعي بيساوي 4 في نود، هيساوي 4 في نود. فقبل ما نسيب بقى السلايد دي نراجع على الكلام بتاعنا تاني. الكلام بتاعنا قلنا ايه؟ قلنا بالنسبه للسنجل اندد سيجنال انا بقيس فرق الفولت ما بين سلكه والجراوند، ده كده هو السنجل اندد ايه، ده كده هو السنجل اندد فولتج. بالنسبه للديفرنشال فولتج انا بقيس فرق الجهد ما بين سلكتين، باخد البوتنشال ديفرنس ما بين ايه، ما بين تو وايرز. ففي المثال بتاعي انا باخد هنا فرق الفولتج ما بين في اكس وفي واي. طب التو وايرز دول او التو فولتجز دول هيكون في واحد جزء منهم مشترك، يعني هنا ادي الفولتج الاولاني اللي هو الفي اكس، وادي الفولتج التاني اللي هو الفي واي. الجزء المشترك اللي موجود في الناحية دي وفي الناحية دي زي بعض، ده هو اللي بنسميه الكومن مود كومبوننت. في الكيس بتاعتنا الجزء المشترك هو مين؟ ده كده اهو، ده زي ده، ده زي ده، فبنقول ده هو الكومن مود كومبوننت، ده الجزء المشترك. وهنلاقي جزء زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الايه، بس عكس بعض في الاشاره، ده بنسميه ايه؟ ده اللي بنسميه الديفرنشال كومبوننت. طب ايه اللي بيحصل لما بطرح التو سيجنالز من بعض؟ الكومن مود كومبوننت بيتكنسل وبيفضل معاك فقط الديفرنشال كومبوننت بس مضروب في 2، فبالتالي باخد ضعف الايه، باخد ضعف الامبليتيود وضعف البيك تو بيك سيجنال سوينج، وهيبان معانا الكلام ده اكتر في السلايدز اللي قدام. طب يا ترى بقى ليه الديفرنشال اوبريشن ده مهم قوي زي ما احنا عمالين نقول بقى دلوقتي؟ يعني ايه اهميته؟ احنا خدنا ميزه من شويه صغيرين اللي هي ان هو بيضاعف السيجنال سوينج، بس في الحقيقه دي مش اهم ميزه في الديفرنشال اوبريشن، في ميزه اهم من كده بكتير. عشان نفهم الميزه دي بقى تعالوا نبص على الاكزامبل اللي احنا شايفينه هنا مع بعض. انا عندي هنا ايه؟ انا عندي هنا امبليفاير عادي خالص، كومن سورس امبليفاير زي اللي احنا متعودين عليه. الامبليفاير طبعا ده سنجل اندد لان الانبوت بتاعه عباره عن سلكه واحده، والاوتبوت بتاعه برضو عباره عن سلكه ايه، عباره عن سلكه واحده. الامبليفاير ده شايل انالوج سيجنال، وليكن ان هو شايل ساين ويف بالشكل ده. طب دلوقتي احنا الديزاينز بتاعتنا في الحقيقه يا جماعه ما هياش بيور انالوج ولا هي بيور ديجيتال، في الحقيقه معظم التشيبس بتاعتنا فيها ميكسد سيجنال سيركتس، يعني انالوج سيركتس مع الديجيتال سيركتس، كده بنسميها ميكسد سيجنال، انالوج مع الديجيتال الاثنين موجودين مع بعض. طيب دلوقتي الديجيتال سيجنالز عنيفه جدا. ليه عنيفه جدا؟ هي عماله ترزع ما بين الزيرو والفي دي دي، من زيرو للفي دي دي عماله تطلع بسرعه وتنزل بسرعه، تطلع بسرعه وتنزل بسرعه. فالسيجنالز دي العنيفه دي في الحقيقه بتعمل كابلنج للسيجنالز السنسيتيف بتاعتي. يعني ايه؟ انا عندي هنا اهو السيجنال بتاعتي الانالوج اللي انا خايف عليها ساينوسويدال صغيره اهي، وعندي هنا كلوك سيجنال، وكلوك سيجنال هي اعنف سيجنال في الديجيتال ديزاين، هي بتقعد تعمل تو ترانزيشنز في الحقيقه مع كل سايكل. بقيه السيجنالز بيكون ليها اكتيفيتي فاكتور اقل من كده، لكن الكلوك سيجنال في كل ايه، في كل تي كلوك بتطلع وتنزل، بتطلع وتنزل زي ما قلنا من زيرو لفي دي دي ومن في دي دي لزيرو. طب في الحقيقه لما اجي بقى ان انا الشيب بتاعتي دي اعمل لها امبلمنتيشن، بيبقى عندي هنا واير هيشيل الكلوك سيجنال، وعندي واير تاني اللي هو هرسمه بالازرق بقى، ده اللي هيشيل السنسيتيف ايه، ده اللي هيشيل السنسيتيف انالوج سيجنال بتاعتي. نتيجة ان التو وايرز دول هيكون في ما بينهم بارازيتك كاباستنس، واحنا زي ما احنا عارفين بقى اي تو كوندكتورز ما بينهم انسيوليتر هيكون في ما بينهم كاباستنس، فالكاباستنس دي هتعمل كاباسيتيف كابلنج. يعني ايه كاباسيتيف كابلنج؟ يعني الكلوك سيجنال لما تعمل الترانزيشن فروم 0 to 1، الترانزيشن ده جزء منه هيكابل للانالوج سيجنال بتاعتي، ولما تعمل الترانزيشن فروم 1 to 0 فروم في دي دي تو جراوند، الترانزيشن ده جزء منه هيكابل للانالوج سيجنال ايه، الانالوج سيجنال بتاعتي. فكده ايه اللي هيحصل في الانالوج سيجنال؟ هتبقى ديستورتد، الانالوج سيجنال بتاعتي هيبقى فيه نويز جت عليها هتعمل لها ديستورشن وهتدمر الانالوج سيجنال اللي انا خايف عليها. فبالتالي بقى اقدر اقول ان الفولت بتاعي اللي موجود عند الايه، اللي موجود عند النود دي، وليكن هسميها هو في اوت سنجل اندد. طبعا سنجل اندد ليه؟ ان هو فولت عند سلكه واحده ما بين سلكه والجراوند، هيبقى عباره عن ايه؟ هيبقى عباره عن ساينوسويدال سيجنال مرفوعه على دي سي ليفل اللي هو انا مسميه هنا في كومن مود، مع نويز كومبوننت، مع نويز كومبوننت. النويز كومبوننت ده بقى هو الانوانتد كومبوننت اللي جه نتيجه للكابلنج مع الكلوك ايه، مع الكلوك واير. طيب هل الديفرنشال هيحل لي المشكله دي؟ الديفرنشال هيحل لي المشكله دي، وهو دي في الحقيقه اقوى ميزه للديفرنشال اوبريشن. طب تعالوا نشوف ازاي. الديفرنشال ببساطه بقى ان انا بدل ما يكون عندي امبليفاير واحد بالشكل ده، لا انا هستعمل تو امبليفايرز بالشكل ده.
فبالتالي الانبوت بتاعي هيبقى هو 2 وايرز دول، والاوتبوت بتاعي هيبقى هو ال 2 وايرز دول اهو اللي هما L2 و L3. ال 2 وايرز دول زي ما احنا اتكلمنا بقى من شويه هيبقوا شايلين سيجنالز زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الاشاره. في ادي كده ساين طبعا مرفوع على دي سي ليفل، وهنا ساين بس باشاره سالب برضو مرفوع على نفس الايه، على نفس الدي سي ليفل. وعندي هنا الكلوك سيجنال بتاعتي بقى اللي هي السيجنال العدوانيه بقى اللي احنا اتكلمنا عليها، اللي عماله ترزع من الزيرو للفي دي دي ومن الفي دي دي للزيرو. هتقولي انا عندي نفس المشكله برضو، وانا عندي هيبقى في بارازيتيك كاباسيتنس ما بين الوايرز بتاعتي لما اجي اعمل بقى اللاي اوت بتاعت الدايره، هيبقى في بارازيتيك كاباسيتنس ما بين الوايرز، والبارازيتيك كاباسيتنس دي هتعمل لي كاباسيتيف كابلنج او اللي احنا بنسميه بقى الكروس توك. يعني كاباسيتيف كابلنج زي ما قلنا ان الترانزيشنز بتاعت الكلوك دي كده اهو هتكابل هنا في السيجنال بتاعتي تعمل لي جليتش لفوق هنا اهو وجليتش لفوق هنا اهو، والترانزيشن اللي هي اللي تحت هتعمل لي جليتش لتحت هنا اهو وتعمل لي جليتش لتحت هنا اهو. اقول لك معاك حق، بس لو انا عملت بقى اللاي اوت بتاعتي بحيث ان النويز اللي تيجي على الواير L2 من L1 تبقى زي بالظبط النويز اللي هتيجي على الواير L3 من L1، فبالتالي النويز دي هتكون عبارة عن كومن مود سيجنال. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو جيت اكتب الفولت هنا اهو، الفولت هنا هنسميه في اكس اهو، والفولت هنا هنسميه في واي. الديفرنشال سيجنال بتاعتي هي فرق الجهد ما بين الفي اكس والفي واي، في اكس ماينس الفي واي. طب تعالى نكتب الفي اكس عبارة عن ايه؟ عبارة عن الساينوسويدال مرفوع على دي سي ليفل وعليها نويز كومبوننت اللي جاي من الايه، اللي جاي من الكلوك. طب تعالى نبص على الفي واي، نفس الساينوسويدال بس بإشارة سالب، ومعايا دي سي ليفل ومعايا نويز كومبوننت زي ده بالظبط. انا هعمل اللاي اوت بتاعتي بحيث ان الكلوك تأثر عليهم هما الاتنين زي بعض بالظبط. فبالتالي بقى لما اجي اعمل عملية الطرح عشان احسب الديفرنشال سيجنال ايه اللي هيحصل؟ اي اشاره موجوده على الناحيتين زي بعض هتتكنسل بغض النظر الاشاره دي دي سي او الاشاره دي اي سي، وهي دي بقى اللي بنسميها الكومن مود، الاشاره المشتركه دي كومن مود سيجنال. لما اعمل عمليه الطرح ده هيتكنسل مع ده، ده هيطير مع ده، والنويز في الحقيقه هتتكنسل مع النويز، ده هيطير مع ده، ومش هيفضل غير السيجنال بتاعتي. ودي اهم ميزه للديفرنشال امبليفاير، بنقول ان هو بيعمل كومن مود ريجكشن، بيرفض الكومن مود سيجنال، بيكنسل الكومن مود سيجنال وبيسيب لي فقط الديفرنشال سيجنال. وبكده بقى اقدر ان انا اعمل ميكسد سيجنال سيركتس من غير ما اخاف على الانالوج سيجنالز بتاعتي ان هي تتدمر باي النويزي ديجيتال سيركتس. طب هل الميزه بقى اللي احنا قلناها دي خاصه بس بالنويز اللي بتجيلي من الديجيتال سيركتس او اللي بتجيلي من كلوك؟ في الحقيقه لا، دي الميزه دي جنرال لاي unwanted. خد بالك لما اقول كلمه نويز اقصد بيها اي unwanted سيجنال. الميزه دي جنرال لاي unwanted سيجنال، طالما الانوانتد سيجنال دي السيجنال اللي غير مرغوب فيها دي موجوده على الفي اكس زي الفي واي بالظبط. لو الكونديشن ده موجود يبقى السيجنال دي انا هقدر اعمل لها ريجكشن. في المثال بتاعنا ده مثلا انا عندي نويز جايه من السبلاي، نويز جايه من السبلاي نتيجه بقى للريجليتور بتاعي او نتيجه لاي برضو نويز حصل لها كابلنج من سيركتس تانية، نتيجه ان السبلاي ده بيبقى مشترك. السبلاي ده بيكون مشترك، بيكون عندي سيركتس كتير، فبعض السيركتس في الحقيقه ممكن ان هي تاثر بنويز على الايه، تاثر بنويز على السبلاي، فتروح تاثر برضو على السنسيتيف انالوج سيركت بتاعتي. طب النويز اللي جايه لي من السبلاي هتاثر على السيجنال ولا لا؟ هتاثر على السيجنال بتاعتي. يعني ابسط مثال، لو انا خدت الايه، لو انا خدت السيركت دي كده اهو وعايز اشوف تاثير النويز بتاعت السبلاي على السيجنال بتاعتي، فببساطه بنعتبر اكن السبلاي ده عباره عن اي سي سورس بالشكل ده كده اهو، وبحسب الجين من النود بتاعت السبلاي. تعالى نرسمها نكتبها بقى في دي دي كده بسمول ليترز الى الاوتبوت نود. في الكيس دي لو انا عندي هنا هقفل بقى الانبوت سيجنال، هيبقى عندي هنا جراوند وهنا هيبقى عندي ار نود بالشكل ده، فهيكون عندك فولتج ديفايدر ما بين الار دي وما بين الار نود. فبالتالي لما يحصل فاريشن على السبلاي لاين، فاريشن هنا اهو، الفاريشن ده جزء منه هيكابل ويجي لك ايه، ويجي لك على الاوتبوت نود اللي هي عليها السيجنال بتاعتك. خلاصه الكلام هناخد الكلام ده ان شاء الله برضو مع بعض قدام بالتفصيل لما ناخد حاجه اسمها الباور سبلاي ريجكشن، فما تقلقوش من الموضوع ده. خلاصه الكلام ان النويز اللي موجوده على السبلاي هتاثر على السيجنال بتاعتي. لو انا عندي سنجل اندد سيجنال والسيجنال باظت بالشكل ده يبقى خلاص السيجنال باظت للابد، مش هعرف ان انا اريستور السيجنال تاني واكنسل النويز اللي هي بقت سوبر امبوزد على السيجنال. لكن لو انا شغال ديفرنشال بالشكل ده اهو، شغال ديفرنشال، يعني ان انا السيجنال بتاعتي ما هياش سلكه واحده، لا انا هاخد فرق الجهد ما بين الفي اكس وما بين الايه، وما بين الفي واي. والفي اكس والفي واي ده عباره عن ايه،
عبارة عن السيجنال ديفرنشال. يعني ايه ديفرنشال؟ يعني زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الإشارة، والاتنين مرفوعين على دي سي ليفل اللي هو الفي كومن مود هنا والفي كومن مود هنا، وعليهم بقى نويز كومبوننت. النويز بتاعت السبلاي هتأثر على الناحية الشمال زي بالظبط ما هتأثر على الناحية اليمين نتيجة للسيمتري اللي موجودة في الدايرة. يعني انت لو جيت رسمت كده في النص اكسس كده اهو هتلاقي الدايرة سيمتريك. عشان كده بنقول ان ايه، ان السيمتري دي في الحقيقة هي من اهم الايه، من اهم الحاجات بالنسبة للديفرنشال امبليفاير زي ما هنشوف. المهم في نتيجة للسيمتري هلاقي النويز اللي موجودة في الناحية الشمال زي بالظبط النويز اللي موجودة في الناحية الايه، في الناحية اليمين. انا هنا بتكلم برضو تاني على النويز اللي جايالي من الايه، اللي جايالي من السبلاي. فلما اعمل عملية بقى الطرح، النويز هتتكنسل مع النويز، الدي سي هيتكنسل مع الدي سي، وهيفضل معاك السيجنال بتاعتك. عملت ريجكشن للنويز بغض النظر بقى النويز دي جايه منين، طالما ايه، طالما ان النويز موجوده في الناحيتين زي بعض. هو ده الشرط الايه، هو ده الشرط عشان اقدر اعمل ريجكشن. فانا في الحقيقه مش بعمل ريجكشن للنويز، لا انا بعمل ريجكشن للكومن مود نويز. يعني ايه الكومن مود نويز؟ يعني اي unwanted سيجنال موجوده على الناحيتين زي بعض. طب تعالوا بقى نلخص الإجابة على السؤال اللي احنا سألناه بقى قبل كده، وهو واي ديفرنشال. ليه أنا عايز أعمل ديفرنشال سيركتس؟ ليه مش عاجبني السنجل اندد سيركتس اللي احنا خدناها مع بعض قبل كده؟ يبقى الديفرنشال سيركتس أكيد ليها مميزات، أكيد ليها بروز مهمة جدا خلتني أفكر فيها. أول وأهم ميزة وأخطر ميزة هي الكومن مود نويز ريجكشن. ان انا بعمل ريجكشن ليه كومن مود نويز، دي اهم ميزه في الديفرنشال امبليفاير. في ميزه خطيره جدا برضو هنعرفها ان شاء الله في الايه، في المحاضره بتاعتنا، ان الديفرنشال امبليفاير بيسهل جدا عمليه البايسنج. يعني ايه؟ يعني احنا خدنا قبل كده لما كنا بناخد مثلا الكومن سورس امبليفاير، قلنا ان في حاجه اسمها الكابلنج كاباستورز او باي باس كاباستورز. وكانت اهم ميزه للكابلنج كاباستورز ان هي تعزل الستيج بتاعتي عن الستيج اللي قبلها والستيج اللي بعدها من ناحيه الدي سي بايسنج. فكنت محتاج الكابلنج كاباستورز دي عشان البايس بتاع الستيج بتاعتي ما يتاثرش باللي قبلها ولا ايه ولا اللي بعدها. الحقيقه الديفرنشال امبليفاير بيحل لي المشكله دي، بيخلي البايس بتاعي ما يعتمدش على اللي قبلي ولا اللي بعدي من غير ما احتاج كابلنج كاباستورز ولا باي باس كاباستورز. فبالتالي بيسهل جدا عمليه الايه، بيسهل جدا عمليه البايسنج، بالذات وانا بعمل اي سي امبليفايرز. زي ما انتم عارفين بقى الكابلنج باي باس كاباستورز دي بتكون كبيره قوي، الفاليو بتاعتها بتكون كبيره قوي، فما اقدرش ان انا اعمل لها انتجريشن اون شيب. فدول ميزتين مهمين جدا للديفرنشال امبليفاير. هل بس كده الميزات؟ لا، عندي ميزات تانية. ميزه احنا شفناها برضو ان هو بيكبر السيجنال سوينج، بيضاعف السيجنال سوينج كومبيرد للايه، كومبيرد للسنجل اندد اوبريشن. في ميزه كمان رابعه، ان اللينياريتي بتاعت الديفرنشال امبليفاير احسن من اللينياريتي بتاعت السنجل اندد امبليفاير. ممكن تلاقي الموضوع ده غريب بالنسبه لك شويه كده، بس تعالوا كده نفكر ايه، نفكر مع بعض. لو انا عندي دلوقتي مثلا سنجل اندد امبليفاير وبقول لك ان الفي اوت بتاعك بيساوي الفي انبوت مضروب في الجين اهو. ليش انا كاتبها كده يا جماعه؟ دي لينير ريليشن، لينير عندي علاقه لينير ما بين الفي اوت وما بين الايه، وما بين الفي ان. في الحقيقه يا جماعه الامبليفايرز بتاعتنا زي ما خدنا بقى مع بعض قبل كده ما بتكونش لينير. ده اللينياريتي دي جايه نتيجه للسمول سيجنال ابروكسيميشن اللي احنا عملناه واحنا بنعمل الايه، واحنا بنعمل السمول سيجنال اناليسيس. لكن في الحقيقه الكاركترستكس بتاعتنا بتكون نون لينير كاركترستكس. فلو جيت اكتب بقى الفول ايكويشن بتاعتي اقدر افكها عن طريق تايلور سيريز بقى زي ما انتوا ايه، زي ما انتوا عارفين. تعالى كده نسمي الكوفيشنت ده عشان نخليه موضوع جنرال. الفا واحد في في ان، هلاقي ان انا معايا بقى ترم الفا اتنين في في ان تربيع بلس الفا تلاتة في في ان تكعيب وهكذا. كل الترمات دي انا كنت بهملها في الايه، كنت بهملها وانا بعمل السمول سيجنال ابروكسيميشن. طب الترمات دي بقى هي اللي بتديك النون لينياريتي، وبتعمل لك اللي بنسميه بقى النون لينير ديستورشن في السيجنال بتاعتك. كل ما الفي ان هتكبر كل ما الديستورشن ده هيكون ايه، كل ما الديستورشن ده هيكون اكبر. طب ازاي الديفرنشال امبليفاير بيحسن من موضوع النون لينياريتي دي؟ تعال نقول ان انا بقى هاخد ديفرنشال سيجنال، فهيكون عندي في اوت 1 وهيكون عندي في اوت 2 اهو. الفي اوت 2 ده هيدخل عليه نفس السيجنال اللي هي الفي ان بس بعكس الاشاره. فيكون عندي الفا واحد ماينس في ان بلس الفا اتنين ماينس في ان تربيع بلس الفا تلاتة ماينس في ان تكعيب وهكذا وهكذا. تعالى ناخد الترم الرابع كمان عشان نوضح الموضوع اكتر اهو. الفا اربعة في هنا في ان to the power of 4، وهنا الفا اربعة في ماينس في ان to the power of 4 وهكذا بقى بقية الايه،
وهكذا بقيه الترمات. ركز معايا بقى في الحته دي. دلوقتي لما اجي اخد الديفرنشال سيجنال، واحنا اتفقنا ان الديفرنشال سيجنال دي هتبقى عباره عن ايه؟ هتبقى عباره عن في اوت 1 ماينس في اوت 2. هي دي الديفرنشال سيجنال اللي انا عايزها دلوقتي. ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان كل الترمات اللي ليها باور بايفن هتتكنسل. يعني ايه؟ الترم ده يا جماعه ده بنسميه السكند اوردر ديستورشن، وده بنسميه الثيرد اوردر ديستورشن، وده بنسميه الفورث اوردر ديستورشن. ودايما بتلاقي ان الكوفيشنز دي بتمشي بالتسلسل ده، يعني اكبر واحد بيكون الفا 2، بعد كده الفا 3، بعد كده الفا 4. فلو انا شغال سنجل اندد هلاقي ان اكبر ديستورشن عندي بيكون نتيجه للايه؟ بيكون نتيجه للسكند اوردر تيرم اللي هو بيديك سكند اوردر ديستورشن، اللي هو عندك باور اوف ايه؟ باور اوف 2. لما اعمل عمليه الطرح الايفن باورز دي اللي هي الاثنين والاربعه هيكنسلوا الاشاره السالب، فهلاقي ان الترم ده هيتكنسل مع الترم ده، والترم ده هيتكنسل مع الترم ده، وهكذا بقى باور اوف 6 باور اوف 8 وهكذا. يبقى كل الديستورشن تيرمز الايفن اوردر اللي هم ايفن اوردر الاوردر بتاعهم رقم ايفن هيتكنسلوا، مش هيفضل عندي بس غير الايه؟ غير الاود اوردر ديستورشن. فبالتالي اقدر اقول بقى ان في السنجل اندد سيركتس بيكون اكبر ديستورشن كومبوننت هو السكند اوردر ديستورشن، ولكن في الديفرنشال سيركتس بقى هيكون اكبر ديستورشن كومبوننت هو ايه؟ هو الثيرد اوردر ديستورشن. ونتيجه ان انا لغيت نص الديستورشن تقريبا، فاقدر اقول بقى ان الديفرنشال سيركتس من ميزاتها برضه ان هي بيكون ليها هاير لينياريتي كومبيرد للسنجل اندد سيركتس. طب البروبرتيز بقى الجميله دي كلها اللي احنا عمالين نتكلم عليها بتاعه الديفرنشال امبليفاير، هل البروبرتيز دي ببلاش؟ اكيد لا طبعا، مفيش حاجه ايه؟ مفيش حاجه ببلاش. انا لازم اكون دفعت حاجه قدام البروبرتيز الجميله دي. اللي دفعته بقى هي العيوب بتاعه الديفرنشال امبليفاير، الكونز بتاعه الديفرنشال امبليفاير. من اي حاجه بيكون ليها بروز اند كونز، بيكون ليها ميزات وعيوب. طب ايه العيب؟ العيب ان انا بدل ما كان عندي امبليفاير واحد زي ما شفنا، ده انا عندي تو امبليفايرز يعني دبل الاريا ودبل الباور كونسامشن زي المثال اللي احنا شفناه من شويه. فانا عندي هنا بدل ما عندي امبليفاير واحد بالشكل ده سنجل اندد امبليفاير، في الديفرنشال امبلمنتيشن انا عندي تو امبليفايرز زي ما احنا شايفين. فبقى معنى كده ان انا بصرف ضعف الاريا وبصرف ضعف الباور كونسامشن. طب يا ترى بقى مين اهم بالنسبه لي؟ هل البروز بتاعت الديفرنشال امبليفاير ولا الكونز بتاعت الديفرنشال امبليفاير؟ في الحقيقه ان الادفانتجز بتاعت الديفرنشال امبليفاير اهم بكتير جدا جدا من الايه؟ اهم بكتير جدا من العيوب. فانا ما عنديش مشكله ان انا اضحي بان انا هصرف ضعف الاريا وضعف الباور كونسامشن قصاد ان انا هاخد كل الايه؟ كل الجود بروبرتيز دي. وده اللي خلى بقى الديفرنشال اوبريشن هو الديفاكتو تشويس في اي هاي بيرفورمانس انالوج ميكسد سيجنال سيركت. زي ما قلنا بقى هتلاقيه في كل انواع الايه؟ في كل انواع السيركتس. اي سيركت هتبدا ان انت تذاكرها او تتخصص فيها هتلاقي جواها ديفرنشال امبليفاير في معظم الاحيان. طب واحد ممكن بقى يسأل دلوقتي، طب ازاي ان انا بقى احول اصلا السيجنال السنجل اندد الى ديفرنشال سيجنال؟ يعني ازاي لو انا عندي سيجنال سنجل اندد وانا عايز استفيد من البروبرتيز الحلوه بتاعه الديفرنشال امبليفاير، ازاي احولها لديفرنشال سيجنال زي ما الديفرنشال امبليفاير عايز عشان ابدا استفيد من الايه؟ عشان ابدا استفيد من المميزات بتاعته. هناخد مع بعض مثال بسيط جدا بيحول لنا من السنجل اند للديفرنشال، وكمان العكس ممكن يحول لنا من الديفرنشال للايه؟ للسنجل اند. المثال ده اللي هو السنتر تابد ترانسفورمر. يعني ايه سنتر تابد ترانسفورمر؟ احنا عارفين الترانسفورمر ببساطه ان انا عندي هنا لو انا اعتبرت ان الريشيو بتاعتي 1 to 1 اهو، الريشيو دي 1 to 1، فانا هحط هنا فولتج بيساوي في سيجنال، هيطلع لك اهو ده كده بيساوي في سيجنال، فيطلع لك هنا برضو فولتج بيساوي في سيجنال اهو زي ما هو. امال هعمل ايه بقى؟ غريب شويه هنا، هاخد التاب بتاعتي من النص، عشان كده بنسميه سنتر تاب. يعني ايه؟ يعني في الناحيه اليمين مش هوصل الجراوند زي ما كانت متوصله في الناحيه الشمال، لا هوصل الجراوند في النص بتاع الايه؟ في النص بتاع الترانسفورمر، في السنتر بتاع الترانسفورمر بالشكل ده. طب انا عندي هنا الفولت على النص اللي فوق هيبقى زي بالظبط الفولت على النص اللي تحت، فبالتالي انا هنا هيبقى عندي ريفرنس هي الجراوند، فاقدر اقول ان الفولت ده هيساوي في سيج على 2، وان الفولت ده برضه هيساوي في سيج على 2. يبقى بالتالي with respect to ground هيبقى الفولت على النود دي بيساوي ايه؟ بيساوي بلس في سيج على 2،
و with respect to ground الفولت في النقطة دي هيساوي ايه؟ هيساوي ماينس في سيج على 2. ببساطة اعمل كي في ال كده اهو، روح لحد الجراوند هتلاقي نفسك داخل في الناحية السالب، فبالتالي هيساوي ماينس في سيج على 2. يبقى انا كده حولت السنجل اندد سيجنال بتاعتي الى ديفرنشال سيجنال. يعني ايه ديفرنشال سيجنال؟ يعني زي بعض اهو في الماجنتيود بس عكس بعض في الايه؟ بس عكس بعض في الاشارة. طب لو انا عايز برضو الديفرنشال سيجنال دي ازود عليها كومن مود كومبوننت، يعني لو دي ساينوسايدز فور اكزامبل، دي كده بوزيتيف ساينوسايد ودي نيجاتيف ساينوسايد، عايز ارفعهم هما الاثنين على نفس الدي سي ليفل، اعمل ايه؟ ببساطه شديده بدل ما اوصل السنتر بتاعي ده بالجراوند، لا انا هاخد السنتر بتاعي ده واروح اوصله بالكومن مود ايه؟ بالكومن مود ليفل اللي انا عايز ارفع التو سيجنالز عليه. فبالتالي برضه لو انت عملت الكي في ال بتاعك هتلاقي انك لما تعمل الكي في ال بتاعك بالشكل ده هيبقى معاك في سيج على 2 بلس الفي كومان مود. ولما اعمل الكي في ال بتاعي اهو بالشكل ده كده اهو، همشي كده اهو، هيبقى معايا ايه؟ هيبقى معايا في كومان مود هو بس المره دي ماينس في سيج على 2. يبقى هنا قدرت ان انا احصل على كومان مود كومبوننت، جزء مشترك لو انا عايز ارفعهم على دي سي ليفل فور اكزامبل، ومعايا هنا برضو ايه؟ ومعايا هنا ديفرنشال كومبوننت. في الحقيقه البلوك ده اللي هو السنتر تابد ترانسفورمر ده بنستعمله في التست بنشز بتاعتنا كتير جدا واحنا بنعمل سيميليشنز للديفرنشال سيركتس، وهتلاقوه موجود في مثلا السيميليتور زي سبكتر بتاع شركه كيدنس، موجود في الانالوج ليب اسمه بالون، او اسمه بالون. ايه بالون دي بقى؟ دي اختصار بالانسد تو انبالانسد كونفرجن. يعني ايه بالانسد تو انبالانسد كونفرجن؟ يعني البلوك ده ببساطه بيحول من بالانسد سيجنال، بالانسد سيجنال عند ديفرنشال سيجنال. ليه اسمها بالانسد؟ لان زي ما قلنا الناحيتين بيكونوا زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الاشاره. بيحولها الى unbalanced سيجنال. يعني ايه unbalanced؟ unbalanced يعني single ended. طب ليه single ended unbalanced؟ single ended unbalanced لان السيجنال موجوده في ناحيه واحده والناحيه الثانيه جراوند زيرو فولتج، فعندي كفه واحده بس من الميزان هي اللي شايله الايه؟ هي اللي شايله السيجنال، فبنسميها unbalanced signal. هتقولي طب هو البلوك ده بيعمل كونفرجن من single ended للديفرنشال ولا من الديفرنشال للسنجل ended؟ في الحقيقه بيعمل الاثنين. لو انت جيت دخلت الانبوت من الناحيه دي كده اهو يبقى هيحول من السنجل اندد للديفرنشال. لو عكست دخلت الانبوت بتاعك من الناحيه دي كده اهو يبقى هيحول الديفرنشال لسنجل اندد، فهو بيشتغل من الشمال لليمين وبيشتغل من اليمين للشمال زي بعض بالايه؟ زي بعض بالظبط. فلو اخدنا بقى الاختصار بتاعنا كده اهو، اول ثلاث حروف من هنا اللي هو البي والاي والال مع اول حرفين من هنا اللي هما اليو والان، هنلاقي معانا كلمه الايه؟ كلمه البالون. فهو ده البلوك اللي احنا بنستعمله في السيميليشنز عشان نحول من سنجل اندد لديفرنشال والعكس. طب بعيدا عن السيميوليشنز بقى، في الحقيقة لو أنا عايز في الحقيقة في السيركت بتاعتي هعمل التحويل ده، هل البالون هو الاختيار الوحيد؟ لا طبعا، في سيركتس تانية كتيرة ممكن هي تديني الايه؟ تديني الوظيفة دي اللي هي التحويل من السنجل اند للديفرنشال والعكس. بس أنا مجرد خدت البالون ده كمثال بسيط، وزي ما قلنا بقى هنحتاجه في اللابز بتاعتنا كمان لما نيجي نعمل ايه؟ لما نيجي نعمل تيست بنشز نتست بيها ديفرنشال سيركتس. واحد برضو ممكن يسأل بقى سؤال مهم قوي، يقول لي بس انت دايما بتفرض ان التو سيجنالز دول عكس زي بعض في الماجنتيود وعكس بعض في الاشاره. طب افرض انا جبت الديفرنشال امبليفاير بتاعي وليكن ده كده، او ده كده برضو عباره عن ديفرنشال امبليفاير زي ما هنشوف مع بعض، ودخلت تو arbitrary inputs. يعني ايه arbitrary inputs؟ يعني تو inputs مالهمش علاقه ببعض، اي فولتجز، حطيت اي سيجنالز هنا اهو، وليكن جيت هنا اهو مثلا وقمت حاطط هنا فور اكزامبل 2 فولتس، وحطيت هنا فور اكزامبل 3 فولتس. حطيت اي 2 انبوتس عندي هنا 2 فولت وهنا 3 ايه؟ وهنا 3 فولت. هتقول لي بقى فين الديفرنشال وفين الكومن مود؟ اقول لك بسيطه جدا، بسيطه جدا. ازاي انا اقدر احلل اي 2 اربيتراري انبوتس لجزء كومن مود وجزء ديفرنشال؟ انا اخدها بالارقام الاول وبعد كده اعملها لك بالايه؟ وبعد كده اعملها لك باورموز. طب هتقول لي ازاي بالارقام؟ اقول لك بسيطه خالص. تعالى خد معايا كده اهو 2 فولتس بتوعك دول هقسمهم على 2 سورسز، بدل ما عندي سورس واحد كده اهو هقول لك ان انا عندي اهو 2 سورسز بالشكل ده. ايه 2 سورسز دول؟ السورس الاولاني خده معاك ان هو بيساوي 2.5 فولتس 2.5 فولتس. هتقول لي الله بس انا بقول لك 2 فولتس انا مش عايز 2.5. اقول لك بسيطه خالص، خد السورس اللي بعده ان هو بيساوي 0.5 بس باشاره سالب. تعالى نعملها كده عشان برضو ما نلخبطش نفسنا بالاشارات اهو. احط هنا بلس وماينس وهكتب هنا اشاره سالب، يبقى ده كده ماينس بوينت ايه؟ ماينس 0.5. الاتنين دول مع بعض هما 2 فولتس بتوعك اللي انت عايزهم. طب تعالى بقى في الناحيه الايه؟ في الناحيه اليمين انت عايز 3 فولت. طب اقول لك فكهم برضو ل 2 سورسز، هفكهم ل 2 سورسز
السورس الاولاني تعالى برضو نخليه ايه، تعالى نخليه 2.5 فولت. طب السورس التاني يبقى بيساوي كام؟ هيساوي نص فولت. طب ليه نص فولت؟ عشان النص مع الاتنين ونص هو ده اللي هيديك الايه، هو ده اللي هيديك ال3 فولت اللي انت عايزه. طب تعالى نبص بقى على المفاجأة اللي حصلت دي. المفاجأة اللي حصلت هي ايه؟ انك بصيت على الناحية الشمال والناحية اليمين هتلاقي فيه جزء مشترك ظاهر على الناحيتين زي بعض، ده اللي بنسميه الكومن مود. اهو شايف دي كده مع دي كده اهو، اهو دي كده هي الفي كومن مود، ده الكومن مود المشترك ما بين الناحيتين. وهتلاقي فيه معاك ظهر برضو جزء ديفرنشال. يعني ايه ديفرنشال؟ يعني الناحية الشمال زي الناحية اليمين في الماجنتيود بس عكس بعض في الايه، بس عكس بعض في الإشارة. يبقى أنا أقدر أحلل أي تو arbitrary inputs لجزء common mode وجزء differential. طب تعالوا نشوف بقى الموضوع بالرموز. أنا عندي هنا VN1 الناحية الشمال زي ما اتفقنا، وعلى الناحية اليمين عندي VN2 اللي هما التو سورسز بتوعي اللي أنا كنت شاطب عليهم هنا أهو، VN1 و VN2. خد لي VN1 وفكهولي على تو سورسز، يبقى VN1 على 2 و VN1 على 2، وزود لي كمان تو سورسز VN2 على 2. تقول لي ازاي؟ ما انا هزودهم بس عكس بعض في الاشاره اهو، هنا VN2 على 2 باشاره موجب وهنا VN2 على 2 باشاره سالب، ففي الحقيقه الاثنين بيكنسلوا بعض، الاثنين مع بعض بزيرو. طب لازمتهم ايه؟ هنيجي دلوقتي. على الناحيه الثانيه اعمل نفس الكلام، فكيت ال VN2 على 2 وزودت 2 VN1 اهو، واحد باشاره موجب واحد باشاره سالب، فالاثنين في الحقيقه في الاخر هيكنسلوا ايه؟ هيكنسلوا بعض. طب هعمل ايه بقى؟ هبدا ابص على الناحيه الشمال وعلى الناحيه اليمين، اشوف الحاجات اللي شبه بعض اجمعها مع بعض، والحاجات اللي زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الاشاره اجمعها مع بعض. فهتلاقي ايه؟ هتلاقي ان هنا عندك VN1 على 2 اهو باشاره موجب، ده كده اهو، وهتلاقي هنا برضو VN1 على 2 باشاره موجب، يبقى ده كده ايه؟ ده كومن مود. وهتلاقي برضو هنا VN2 على 2 باشاره موجب، وهنا VN2 على 2 باشاره موجب، يبقى ده كده على بعضه ده هو الكومن مود بتاعي. هجمعه هنا مع بعض اهمت، يبقى VN1 على 2 بلس VN2 على 2، وهنا VN1 على 2 بلس VN2 على 2، دي كده عبارة عن كومن مود ايه؟ عبارة عن كومن مود سيجنال. طيب تعالى نشوف بقى الايه الجزء الديفرنشال. تعالى نشوف الجزء الديفرنشال. الجزء الديفرنشال انا عندي هنا اهو VN1 على 2 بإشارة موجب، وعندي هنا VN1 على 2 بس بإشارة ايه؟ بس بإشارة سالب، هي الإشارة السالب اهي. وعندي هنا VN2 على 2 بإشارة موجب، وعندي هنا VN2 على 2 بإشارة سالب. نجمع الديفرنشال بقى مع بعض، يبقى هنا VN1 على 2 ماينس VN2 على 2، وهنا VN1 على 2 ماينس VN2 على 2 بس بإشارة سالب، فالإشارة السالب قلبت الترتيب بتاعهم. الجزء الكومن مود ده في الحقيقة بقى بدل ما هما تو سورسز بالشكل ده كده، أقدر أجمعهم مع بعض وأوصلهم بسلكة واحدة كسورس واحد بالشكل ده. فهيبقى عندي هنا دي كده هي الكومن مود سيجنال بتاعتي، زي ما احنا شايفين داخله على الناحيتين ايه؟ داخله على الناحيتين زي بعض. والديفرنشال سيجنال بقى دي زي دي في الماجنتيود بس عكس بعض في الايه؟ بس عكس بعض في الاشاره. طب ان جنرال بقى ازاي اعمل بقى الكلام ده مباشره؟ هتلاحظ حاجه مهمه جدا، ان الكومن مود ده ما هو الا الافريج بتاع التو سيجنالز. انا جمعتهم وقسمتهم على 2 يبقى كأني بحسب الافريج. فالكومن مود هو الافريج بتاع التو سيجنالز. عشان كده في المثال احنا خدناه بالارقام، لو كنت مدخل هنا 2 وهنا 3 لقيت ان الكومن مود بكام؟ باتنين ونص. ايه 2 ونص؟ ده الافريج بتاعهم، ده عبارة ببساطة عن 2 بلس 3 على ايه؟ على 2 يديك 5 على 2 يديك 2 ونص. هو ده الكومن مود ايه؟ هو ده الكومن مود كومبوننت اللي هو الافريج. يبقى اقدر اقول ان جنرال ان الكومن مود كومبوننت هو الافريج بتاع التو سيجنالز. طب الديفرنشال كومبوننت بقى اجيبه ازاي؟ بص هنا بنعمل ايه كده؟ بنطرح التو سيجنالز واقسم على 2. طرح التو سيجنالز ده اللي بنسميه في انبوت ديفرنشال، واقسم على 2 اهو. يبقى على الناحيه الشمال داخل في انبوت ديفرنشال على 2، وعلى الناحيه اليمين داخل برضو في انبوت ديفرنشال على 2 بس باشاره ايه؟ بس باشاره سالب. وده برضو اللي حصل عندنا هنا اهو. الفي انبوت ديفرنشال هنا بكام؟ انا عندي 2 و3، فالفي انبوت ديفرنشال 3 ماينس 2 بتساوي 1، او 2 ماينس 3 بقى في الكيس بتاعتنا بتساوي ماينس 1، ما تفرقش يعني 1. ده كده هو الفي انبوت ديفرنشال. الناحيه دي دخل نصه اهو اللي هو ماينس نص، وهنا دخل نصه التاني اللي هو بلس نص. يبقى الكونكلوجن بتاعنا ايه؟ الكونكلوجن بتاعنا ان الديفرنشال امبليفاير بتاعي لو داخل عليه اي arbitrary inputs اقدر احلل الاربيتراري inputs دول لكومن مود كومبوننت هو الافريج، وديفرنشال كومبوننت هو الديفرنس ما بينهم.
طب وبعد كده بعمل ايه بقى؟ في الحقيقه بناخد بقى التو كومبوننتس دول واطبق فكره السوبر بوزيشن، ان انا هانلايز الكومن مود لوحده، وهانلايز الديفرنشال ايه، وهانلايز الديفرنشال لوحده. فنفس السيركت اللي كانت عندي من شويه هقسمها على تو سيركتس بقى. سيركت هاخد فيها الديفرنشال بس، وسيركت هاخد فيها الكومن مود بس. لما اجي اعمل اناليسيس دي هقول ان انا بعمل ديفرنشال اناليسيس، لما اجي اعمل اناليسيس دي هقول ان انا بعمل كومن مود ايه، كومن مود اناليسيس. في الاخر هما الاثنين مجموعين على بعض باي ايه، باي سوبر بوزيشن. مين هو الكومن مود؟ هو الافريج بتاعهم. مين هو الديفرنشال؟ هو الطرح بتاعهم. الناحيه داخل عليها في انبوت ديفرنشال على 2، والناحيه داخل عليها ماينس في انبوت ديفرنشال على 2. وبكده نكون خلصنا اول جزء بقى في المحاضره. ان شاء الله في الجزء الجاي بقى هنروح نشوف بقى ازاي الديفرنشال امبليفاير بيعامل الكومن مود سيجنال، وازاي بيعامل الديفرنشال سيجنال بالتفصيل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.